السلام عليكم ورحمة الله. السيدي سلام عندي واحد المشكلة. غدا إن شاء الله الدواء فابور. غدا إن شاء الله عقلوا عليها هي. غدا إن شاء الله المشروبات مجانا، فهمتي؟ ايوا ما تنسوهاش غدا إن شاء الله. نعم. واحد المشكل عندي دابا، واحد المشكل. واحد المغربي كتب لي بالفرنساوية، قال لي اشتري لاردواز. يا اخي واش انا في التحضيري غنبدا لاردواز؟ ها لاردواز فينا واش تيه؟ ها نوريك فينا بلا نشوف راه واش تيه، راه في الحال كحل، راه هاني لاردواز فهمتي. قال لي شي لاردواز، ولكن يا اخي انا تنحترم البيئة. تنكون واش انا كامبو ولا انا بودفايزر، فهمتي؟ تنستعمل الكرتون باش نحتفظ على البيئة، باش مبقاش نلوح الزبل فهمتي على والو. تنحتفظ ريسيكلاج تقولوا نتوما، فهمتي؟ فلهذا باش تقول لي اردواز ولا ماشي اردواز، صبوره بالعربيه، ما لا هي الصبوره عاد ترجعي هذاك الصبوره، ما عليناش. وكما قلت لكم اليوم ان شاء الله فاتح افريل، قلت لكم غنولي نشرب العصير التفاح. هانتوما ها هو عصير التفاح، ها هو سيدي. شم مع راسك تقول لي ما كنشم ريحة التفاح تاع كانت، فهمتي؟ العظمة ليه. وغدا ما تنساوش تجوا عندي باش تشربوا فابور ان شاء الله. غدا ان شاء الله ما تنساوش. ايوا هذاك. ايوا سيدي، هذا الواحد لينا المشكل ديال لاردواز ديال الصبوره. ايوا اليوم فاتح افريل، ما عرفناه واش كذوب ولا بصح. كاتبين في واحد الجريده بان تطبيقا للاوامر تاع الملك، قال لك على دوك مافيا العقار، قالوا لي داروا القانون دابا باش يوليو يعاقبوا القضاة والموثقين والمحامون والعدول ديال الملك، العدول هما الاولانيين، العدول صحاب المحافظه وداك المقدم ديال المقاطعه، هادو كلهم غادي يحكموا فيهم. قال لك غادي يحكموا ما كاين غير 10 سنين حتى 20 عام. سيدي مزيانه هادي. فلهذا نطلب من الوالي ديال الدار البيضاء يدير لنا واحد الحبس جديد باش نخشوا في دين هذوك القضاة. هادي على ما قالوا اليوم في هذيك الجريده الالكترونيكيه ولا ما تقول لها نتوما. قال لك هذا غادي يولي هذا القانون جديد، غادي الفاصل ما الفاصل، هذا الفاصل ما داكشي غادي يكتبوا. قال لك هذا، ولكن دابا اللي ما فهمش هذا التقوليب واش انت دير الثقه في قاضي يخشي قاضي في الحبس، ولا محامي يحامي على واحده. هاد القحابله هادو المافيا هادو ديال العقار، ودوك ولا اش تقول لهم، ولا الخنوش ولا الخفوف ولا النفوخ ما تقول، هادوك المخنتين ولا الخنوت ولا ما تقول لها نتوما. هادوك بحال بنهيمه والفهري وديك الطبقه والعادلي وديك الطبقه كلهم ديالهم، هادوك كلهم الشفار ديال العقار هادو. ودوك البنات اللي تيخدموا معاهم تا هما دوك النساء تا هما القحاب ما يسواش غير الشفاره، فهمتي؟ لأنني دابا نقول يا أخي دابا قال لك كنا نقرا قال لك بأن العقار طاح ما شحال من في المئة. مالو ما طاح؟ عندك الحمد لله طاح، جاب الله ما تهرش. قال لك طاح لأنكم ما كاينش الثقة، كلشي تيشفر وحاطين لي على الجالية، ودوك الجاليين تا هما الله يكون في عونهم، تا هما كل واحد باغي يبني دار. علاش تبني دار؟ بني قبر أحسن لك. تبني دار بني الدار، لا تبني الدار غادي ياخذوها لك. تلقى الجريده في المحاكم، عرفتي المحاكم ما عندناش المحاكم والو، ما كاين لا كمبيوتر لا هذا، ما كاينش الموظفين. القاضي خايف لان عنده عليه دوسي، خايف على بلاصتو، ديال المخابرات مزومين عليه، فهمتي؟ ايوا القضاة خايفين، تيخافوا من داك التليفون يسرسب.
داكشي كل مره غادي نلحج تيرتكبوا الذنوب، تيصيفطوا العباد للحبس على والو، وتعملوا داك الحكم مزور. داكشي علاش كل مره غادي نحج لك عمره نحج العمره نحج العمره، لانهم عندهم ضمير دوتي كونسيونس، فهمتي، ما عندهمش داك الضمير الصافي. وبقى تقول لي قال لك غيديروا هذا القانون، ولا كان هذا القانون اللي على الملك امرو داكشي مزيانه، ولكن الا كتكذب الافريل وذاك المراكي هذاك المراكي دغيا تيثيق، اللي قلتيها لي تيثيق بها، فهمتي. دابا غدا مع الصباح قال لي غيجي مع الصباح باش يكون هو الاول في البار باش يشرب البيره، فهمتي، غيجي غدا يشرب البيره. مصيبه هادي والله، لا مصيبه. عاوتاني تنسمع شي واحد هذا، شي واحد من اسبانيا، مارت من اسبانيا، واحد قال لك واحد البيدافايل، بيدافايل هذا راه غير دوك الصحافه الاسبانيونيه بحال ديالنا فيهم رشوه. عنده دوسي قديم ديال البيدافايل هذا، قال رئيس الحزب ديال الفوكس ديال اليماني، قال لك بغى يبني الحيط على 6 مليون، وانت دير لما تبني الحيط وكمل، هو حتى القديره ولا الداخله بغات تبني الحيط، ها كمل داك الحيط. قال لك غادي يبني الحيط على 6 مليون. شو هاد العطايه هذا البيدافايل، انا نقولها من هنايا، عمي يدخل عليا مدريد ولا برشلونه، ما عنده ما يصور من عندي ديال مو. انا نقول له هذاك اسمو بلي لقى سميتو سانتياغو باسكوالي هذا سانتياغو هذا. شو دابا هذاك النهار هذاك كان بيدافايل ساترين عليه، ودابا تيحل فمو، هاي بغا يعمل بحال ترامب. هاي علاش ما ديرش الحيوان، ما دير حاجه دير الحيط على المغرب كله، ودير الحيط في وسط البحر، باش مابقاش تدخلوا تصيدوا عندنا الحوت، دير ما كتحل فمو قال يعني ندير باباك القلب. هاد سانتياغو بوفتا، هذا الموضوع ديال سانتياغو ماشي خصني نجاوب عليه، خص دوك المغاربه ديال مدريد برشلونه وديك اسمها مالاكا وداك ما خصهم يجاوبوا عليه، ماشي انا نسقي لي هذا المشكل. اش بان حنا عندنا المشكل مع هاد السبالو على جبل الطار، يتكلموا ياكلوا العصا. شتي علاش يقول لي ما يديرش الحيط على جبل الطار؟ هاد العطايه هذه اللي بغى يدير الحيط على 6 مليون، قول لي دير الحيط على جبل الطار لما تدخل ديال مول النايفي. ودي وهذا قال لك دابا المشكل ديال السينما عاوتاني غادي نديرو الحساب، فهمتي. زادوا لي واحد السينما اخرى زادوها لي البارح، قال لك السينما انفا. ها انت سيدي الله يرحم بها واليكم، لما قيدوا غنبداو السينما دابا، سمحوا لي الله ضيعت لكم الوقت ديالكم اسيدي، غنبداو الناس ديال الدار البيضاء الله يرحم باكم كلهم معايا حاضرين. السينما الاولى هي انفا، فيكتوريا، بوليو، مسيره، لوتيشيا، الكوليزي، ايدن كلاب، ريالتو، ماجستيك، ابولو، فوكس، بالاس، تريومف، فيردان، ريف، لوبيرا، ريفيرا، المغرب، الشاوية، الزهراء، الأطلس، المامونية، مونتي كارلو، فاميليا، ريو، ليبرتي، لارك، الراجا، لينكس، روكسي، ستار، الصحراء، شريف، أولمبيا، دي اي بي سي بولو، هادي بولو مرة قالك في عين السبع، الريدز، الفنون، شهرزاد قلناها وقيلا ما قلناش، شهرزاد، زيد سيدي، لامبير، الفلاح، الباهية، الملكية، الكواكب، موريتانيا، الرياض، السعادة، البيضاء، الميدانية ولا الميدانية، هذيك فنون قلناها، العثمانية، ومدينة ديال المدينة القديمة. ايوا دابا كاع السينمات قلناهم دابا، فهمتي. وعليك تجول شي سينما اخرى عاوتاني بقى نضيع الوقت ثاني غدا نحسب انا مسجل من هنايا. الله يرحم باك دابا جابو ديروا معايا بخير، قالوا لي واحد دابا خصنا نشوفوا البيرة اللي سدوا لنا هادو الاخوان المسلمين. داك البار قال واحد البارح واحد الكوميسي، عارف الكوميسي ديال البنجليه ديال الاطفال، فوتا في الصف ديال بحال غادي يمثلوا، كان واحد البار تما ريبوه وداروا فيه جامع. شتي هما يريبوا البار ويديروا فيه جامع، وكنت انا دابا ريبت لهم جامع ورجعوا كازينو ولا رجعوا ديسكوتيك، كل حكموا عليه بالفتوى. شتي دابا تعدوا، ناضوا بار ريبوا وداروا فيه جامع. هذا الانتيميديشن، هذا هذيك النهار داك البابا
والملك تيقول التسامح ونعيشوا كاخوان، وهاد العداله والتنميه هادو السلطه المحليه للدار البيضاء تيريبوا لنا البيران ويديروا فيهم الجوامع. ايوا هذا ماشي التعدو، ماشي التعدو، هذا التعدو هذا. ايوا قول لي انت اجي لك مراكي ما يتكلمش، ما يعرفوا عليك. قول لي دابا نوضو غدا كتبوا لي قول لي لا. وبالك ودابا هذا القانون يخرج، عاد تفكر واحد الكلمه رغم ما تيحكموا عليك. كاين شي كلمه اسمها التحفظ. الله يرحم باكم دوك صحاب القانون. ما معنى التحفظ؟ انا ظهر ليا تقولي تيحكم عليك وكيقول لك ويخبر الدوسي ديال التحفظ. واقيلا ما نعرف الا كان شي واحد محامي شي واحد في القانون الله يرحم باك لما فسر لي هذا الموضوع ديال التحفظ. هذه على ذاك القانون قال لك يديروا جديد. وانتم وقيلا يمكن كذبت افريل ما تيقش بهم انا. الصحافه ديال المغرب غادي يخلقوا فهمتي. ايوا هادشي اللي كاين يا اخي المغربي. وهذاك اسمه واحد ما تقول لي هذاك اسمه قالك شي جنرال فاروق بالخير جنرال قالك داك على المانوفر في الدرع. قالك مع الامريكان تعملوا لونطري مثلا كيف تقول المانوفر. العسكريه ديالنا مع الامريكان تما قال لك علاش ما يكملوش درتوها دخلوا حيدوا لنا داك الزبل ديال البوليس من تما وصافي والمشكله وتحل وخليهم يتكاملوا مع ترامب. ديك الساعه تشوف الامم المتحده فيها تولي. الله يرحم بها والديكم. ايوا ساعه الحمد لله دوك صحاب الرجاء عارفين راسهم ما يقدروش يتكلموا بزاف. ما تكلموش لان عارفين الحقيقه، لان تقهروا بلا الاجتماعات والتخلويط اللي واقع في الكوميتي روم في الاداره ديالهم. دابا الجمهور عيا من الجمهور بحال الوداد. حتى الوداد هما ما يسواوش. الوداد هما الشفار الكبار هذوك عرفتي. هذوك معروفين معمرين هذوك صحاب. ايوا هذه مرتزقه الناس اللي جايين من برا ديال الدار البيضاء وداخلين الوداد. شتي دابا تقولي بان الدار البيضاء عامره غير بالبراني. واش عباد الله الماس ياك الماس الفرقه ديال فاس هذيك ما عرفينها هي دابا. هذيك الفرقه هذيك المحبين ديالها لا ماجوريتي ديال المحبين ديالها كاين في الدار البيضاء. في خبارك ما في خباركش. ايوا هذه ديروها بالكم هذه. كان معهم واحد يقول لي الاطلسي ولا ماشي هذاك الطاوسي ولا الطاسه ولا الطاوسي. ذاك المدرب اللي كان يقول لهم انا اكيد انا اكيد انا اكيد انا اكيد بقى اكيد ما دار والو باقي يضرب الفرقه فهمتي. انا اكيد نايك عليه انت اكيد اما اكيد. والله الحمد لله. شوف انا ما نطولش عليكم لان اليوم الاثنين خصني نستراح شي شويه. انا كيما قلت لكم غدا ان شاء الله اللي جا مرحبا به فهمتي. غدا كلشي فابور. هذه غنخليها لكم هنايا. انت انت ملي غتجي مع الصباح غتلقى هذه عاوتاني. هاي شتيها هاي عقل عليها. هاي ما كذبش. هاي ثاني غدا ملي تجيو نوريها لكم عاوتاني خدوا مالها. هاي شتيها مكتوبه. هاي نكتبها لكم هنايا. انتما كاتبها لكم دابا. ثاني غدا ملي تجيو ثاني غتقراوها وغادي غتبقى عرفتي. ولهذا ايوا سيدي اليوم ما بقينا معكم مزيان. اليوم ما قلنا والو حتى شي حاجه. ايوا قال لك اسيدي بان هذاك اسمه واحد المغربي تيعيش في هولندا. وقيلا ما فين ديك الدول ديال الفوق ديال الاسكندناف. قال لك اسيدي قال لك تيصحابني انا خبير في القانون. قال لي لا دا معاه المونيكا. داها المونيكا ودخلها معاه في المغرب في السياره ديالو عرفتي ينفخها. كاين المونيكات تبارك الله عليهم راه فيهم كلشي. قال يدخلها معاه. واش غادي يديروا ليه يشدوه في الفرونتيير يديروا ليه بروسي ديال الزنا ويديوه الاحتياطي. دابا غادي يسقسي اللي يتهموه بالزنا فهمتي. ايوا انت سيدي قال لك واش يمكن يدخل معاه مونيكا المغرب لان غادي فاكونس. ايوا فهمتي ويدي مع المونيكا. ايوا داك شي واحد تعرف القانون يفسر لي لان واحد قال لك واحد اش تقول لهم نتوما دوك الفقهاء قال لك دار لهم الفتوى على داكشي ديال الشينوا شي حاجه. قال لهم هذا ولكن حللها لهم. قال لهم اذا هذا المراه هذا عندها الحق تستعمل اسمه هذوك
هذوك ديال الشينوا، هذوك البلاستيك هذوك فهمتي. ايوا هذا قال لهم الفقيه، ما عرفت شكون هي، قالت شي واحد تيعرف هذه المعلومه يعطيني، يقول لي سمو ليغاليتي ديال باش تدخل معك مونيكا للمغرب، واش هادشي يتهموك بشي حاجه بالزنا، ولا اش من تهمه غيديروا لك فهمتي. واش غادي يحاكموك ويحاكموا المونيكا، ولا غادي يحاكموا غير المونيكا، ولا اكسبيلسيو المونيكا ما يخليهاش تدخل للمغرب، ها يلوحوها في المرصاد وخليها لما يديها لبلادها. وشوف يعني كاين شي واحد يعرف هذه المعلومه الله يرحم بها والديكم ما اتصلوا بيا فهمتي. ايوا هذا ونخليكم على خير. ايوا شنو عاود لك الراك وراك، وما تنساوش فهمتي، لان خصنا نقلبوا على نلحقوا ال 10000 ان شاء الله من هنا للصيف. اذا لحقنا ال 10000 غادي نكتبوا البراوات للبرلمان المغربي ونتسناهم ما يجاوبوناش فهمتي. ايوا حنا غاديك البرا نكتبوها لهم، ولا جاوبوا ما جاوبوش ما عندنا غير هذا. داكشي اللي بغينا باش حنا نعرفوا بان كاين عندنا الحريه في المغرب، وعندنا هذا العداله النزيهه. وما تصدعنيش، انا غادي نكمل الدواء